بون نفوتو لاغري سانتيز. راه نشوفو كيفاه نكالكيلي لي بوان تاعنا، نشوفو اسكو رانا مقبولين ولا رانا ماناش مقبولين. باهي عندنا لي فورماسيون. دركا لا سيري إليميناتوار هي دو بوان، يعني إلا كان عندك من دو بوان ولا طلع الفوق ولا أقل من دو بوان راك إليميني. عندنا سكوندير جينيرال، سكوند كيما نقولو على هاد دو بوان. سكوندير بروفيسيونيل. أنا سكوندير جينيرال دوزون، يعني قاري باغ اكزومبل في الثانوية ولا عامين. بوست سكوندير تكنيك يعني هكا بعد الثانوية كاش ما قاري باغ اكزومبل في تكوين مهني ولا حاجة كيما هاك. بوست سكوندير تكنيك 3 باغ اكزومبل قاري في كوليج ولا باغ اكزومبل لي باراميديكو قاريين سوا انفيرمي في ليكول باراميديكال. بوست سكوندير تكنيك 3 او بلوس عليهم على 8 بوان. بعد تروح يونيفرسيتير بريمي سيكل يعني قاري عام في الجامعة عليها 4 بوان. فورماسيون تاعك 2 برك في اليونيفرسيتي 6 بوان. 3 او بلوس عندها 10 بوان باغ اكزومبل. هذا لو سيكل ميديسين جينيرال السيكل تاعو 7 3 او بلوس لي 2 بوان 10 بوان. يونيفرسيتي دوزيام سيكل يقصدو بها ماجستير ولا ماستر ولا عليها 12 بوان. تروازيام سيكل دكتوراه و ريشيرش سيونتيفيك يدو عليها 14 بوان. دركا تروح للدومين دو فورماسيون. دومين دو فورماسيون هو اللي يقولك باغ اكزومبل كيما قلنا قبيل ميدسين جينيرال عليه 0 بوان، سوان انفيرميي عليه 9 بوان. باغ اكزومبل لي زونسينيون عندهم 6 بوان. و حسب لا ليست الدومين دو فورماسيون اللي شفناها قبيل كل واحد يشوف تاعو يحسبو دير كالكيلاتريس ويبدا يحسب باغ اكزومبل السيكل تاعك يونيفرسيتير بروميي سيكل 3 بليس عندك 10 نقاط. ديبلوم تاعك مثلا انسينيومون عليه 6 نقاط عندك 16 نقطة وبدا يحسب بتي تابتي شوف وين تلحق. بون فوتو l'expérience professionnelle, durée de l'expérience professionnelle du travailleur qualifié. بون عندنا ماكس تاعها 8 بوان نجيبو فيها. عندك موان دو 6 موا قل من 6 شهور عندك 0 بوان. من 6 موا ل 11 موا 6 شهور ل 11 شهر عندك 4 بوان. من 12 موا ل 23 موا عندك 4 بوان كيف 24 موا 35 موا عندك 6 بوان. من 36 شهر ل 47 شهر عندك 6 بوان و من 48 موا و بلوس في 5 سنين نطلع الفوق عندك 8 نقاط تديرو ماكسيموم. كيف تكالكيلها حسبها مع الحسبة القديمة. نلحقو لاج ماكسيموم 16 بوان اللي هو من 18 ans جيسكا 35 ans تدي ليه 16 بوان بلوس دو 36 ans طلع الفوق عندك 14 بوان. وتشوف 37 ans عندك 12 بوان. انت تلحق 42 ans مينيموم عندك 2 بوان. 43 ans و بلوس عندك 0 بون. نعديو دركا لي كونيسونس لينغويستيك لي تيست تاع لا لونغ. هي عندنا 2 تيست تاع فرونسي تاع لونغلي يعني هي تاع لونغلي اهم تاع الفرونسي اهم تاع لونغلي بيسك في كيبيك فرونسي هي لونغ برينسيبال بريمير لونغ كيما نقولو. عندك لا كومبريهنسيون اورال اللي جبت فيها بي 2 عندك عليها 5 بوان. اللي جبت سي 1 6 بوان و سي 2 7 بوان. برودكسيون اورال كيف عندك كومبريهنسيون اورال جبت بي 2 من بي 2 طلع الفوق عندك اون سول بوان. برودكسيون كريت كيف من بي 2 طلع الفوق عندك اون سول بوان. ليسونسيال تنقيط في التيست تاع الفرونسي يبدا من بي 2 وطلع. لونغلي كيف لونغلي لا كومبريهنسيون اورال عندك 10 بوان و 2 برودكسيون اورال كيف. بون فوتو سيجور فاميليال او كيبيك. انا سيجور او كيبيك كيلكو سوا تكون travailleur étranger ou étudiant étranger 6 mois ou plus عندك 5 points. travailleur étranger étudiant étranger 3 mois au moins de 6 mois 5 points. يعني هنا كان كنتي في الكيبيك من قبل بتيتر دو travailleur étranger ولا étudiant étranger من 6 اشهر ولا اكثر عندك 5 نقاط زايدين. كنتي travailleur étranger ولا
étudiant étranger في الكيبيك من 3 أشهر قل من 6 أشهر عندك 5 بوان كيف كيف. كنتي participant à un PVT au fin de travail 3 mois ou plus عندك 5 points. Autre séjour 3 mois ou plus par exemple جيتي الكيبيك قعدتي 3 أشهر ولا أكتر سوا فاكونس ولا عند فامي ولا سوا جيتي فيزا دو سوان ولا حاجة عندك 2 points de plus. Autre séjour 2 semaines صافي أكثر من 2 semaines وأقل من 3 أشهر عندك عليها نقطة واحدة. فامي كيبيك عندك بير مير فرير سور فيس في غران مير غران بير عندك 3 بوان. كان عندك واحد من النظام عندك 3 بوان زايدة. بون كملوا لي كالكول تاعكم كيما راه. بون فوتو لي كاركتيرستيك دو ليبو و دي كونجوان. باه لي بور لي ماري كيكون ليبو تاعك ولا الكونجوان تاعك قاري وعنده دي ديبلوم تو حتى هو راح يعاونك بدي بوان. باغ اكزومبل نيفو سكولير كيف كيف كيكون برومي سيكل يونيفرسيتير 3 ans و بلوس عليه 3 بوان. عندك دومين دو فورماسيون تفارك في لا ليست دي فورماسيون تشوف الدبلوم تاعو شحال يجي بوان كوم ان كونجوان. باهي لاج كيف كيف عندك موان دو 18 ans 0 بوان. 18 ans jusqu'à 35 ans عندك 3 بوان تو. تحسب لي بو تاعك شحال في عمره كالكولي لي بوان. كيف كيف تيست لينغويستيك يفوت غير تاع الفرونسي هو نورمالمون. عندك كومبريهنسيون اورال بي 2 يجيب 2 بوان. سي 1 ولا سي 2 يجيب 3 بوان. برودكسيون اورال كيف كيف. بون هنا اون فوا يكون عندك ان اوفر دومبلوا فاليدي عندك ماكسيموم دو 10 بوان. تقدر تدي 8 بوان ولا 10 بوان حسب لوفر دومبلوا تاعك. باه عندك لا سوي إليميناتوار بور لي سيليباتير عندك 43 بوان. إلا حسبتي لقيتي عندك 43 بوان وانت سيليباتير راك إليميني. إلا حسبتي لقيتي عندك 52 بوان وانت ماريي راك إليميني كيف كيف. ابري تفوت إلا لقيتي بلوس راك عندك حظوظ في القبول. بعد تفوت لي ماريي تفوت تشوف قدا عندهم دي زونفون. عندك ماكسيموم تدي 8 بوان على لي زونفون. إلا كان عندك ولاد من 12 ans au moins عندك 4 points par enfant. من 13 ans jusqu'à 21 ans عندك 2 points par enfant. au maximum تدي 8 points. par exemple إلا كانوا عندك 2 enfants moins de 2 ans راح تدي ليهم 8 points كاملين. بون دركا عندك لي كاباسيتي دوتونومي فينانسيير عليها اون بوا. هادي تكون شي كي تعمر بروفيل تاعك في لاريما تقولهم فوالا بلي عندي لي فري حق ما نجي انا ولا فامي تاعي نبقى تما 6 موا نصرف بيهم على روحي حتى نلقى لهم فردون بلوا ولا نبرونشي في لو مارشي دو ترافاي كيبيكوا. بون عندنا لا سوي دو باساج ici. إلا كنتي سيليباتير وعندك 50 بوان و بلوس يعني راك اكسي فيليسيتاسيون. إلا كنتي ماريا عندك 59 بوان و بلوس كيف كيف فيليسيتاسيون راك مقبول. هذه لا سوي دو باساج يعني روح دير الانسكريبسيون تاعك دير ان بروفيل في لو بلاتفورم اريما وتسنى ان شاء الله يبعثوا لك اون انفيتاسيون. بون الا كنتي ما لحقتيش لي بوان تاعك ما لحقتيش لا سوي دو باساج زيد اميليوري البروفيل تاعك. زيد سافوار وشي الحاجه اللي خلاتك فابل. اسكو لا كونيسونس لينغويستيك روح اميليوري لا لونغ تاعك عاود لي تيست دو لونغ. زيد في لي بوان تاعك تو ليكسبيريونس ترافاي كيف كيف سافوار فاش راك فابل. بون الناس اللي عندها 50 بوان ولا 59 بوان مشي يعني دوفيس راح تكون انفيتي بيسك كاين ناس عندها اكثر منك. هما سافوار كل عام يحلوا 5000 ولا 10000 يديروا 10000 انفيتاسيون
ولا 5000 انفيتاسيون سافوار كل عام كيفاه. قادر تلقى ناس عندها 60 بوان، تلقى ناس عندها 67 بوان، كاين حتى اللي عنده 70 بوان. كاين ناس قاعدة تزيد في لي كاباسيتي تاعها، تزيد في لي بوان تاعها باه يوفروا حظوظ اكثر للهجرة. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا من لا فيديو هدية، هزيتوا منها كلكو زيدي كلكو انفورماسيون. ابوني موا سور لا شين يوتيوب، ديروا متابعة، كليكوا على جرس التنبيه باه كل ما نحط فيديو تلحقكم لا نوتيفيكاسيون. جيم كومونتير، و اذا كان عندك استفسار خليه لي في كومونتير، ان شاء الله لا بروشين فيديو راني ندير عليه ريبونس. هاي، تشاو.